بزاونا بيتروس بقدم هاي شراها جرسكت قلت قلنا بويسكي كويلة حلفة بويسكي بقى لسمة ما يد ستة سنة سبعة دك أنا بقول مال فلفل لون قلت قبلهم كم حلفة أبشر اللو نايم عراف تقرأي سدتني تعتلو اللي هو بويسكي سرحتني من قص شرل الطرف اللي عبيت الطرف أنا قرأت اللي هم يوم دولي سبق خبرت دسقاخ خبرت يوم دولي أنتو كمتي أبونا قدس باولوس ዕለት ጉዳይ ቤተ ክርስቲያን ይጨንቀኒ ከም ዝበለው ካህናቲ ምእመናኒ መናእሰይ ትግራይ ዕለት ስለ ቤተ ክርስቲያን ትግራይ ይጉህዩ ይጭነቁለው ካብ እግዚአብሔር አቦና ካብ ጎይታና መድኃኒትና ኢየሱስ ክርስቶስን ጸጋን ሰላምን ንዓኻትኩም ይኹን ክብራትን ፍትዋትን ተመልከትና ኣብዚ ቀነ ቅዱስ ሲኖዶስ ትግራይ ጊዜያዊ ስራሕ መካይዲ አቡነ ጴጥሮስ ገይሩ ሸይሙለው ንሎሚ ካብ ንብዓት ሐዋርያ አቦና ቅዱስ ጴጥሮስ ተበጊስና ምስ ጊዜያዊ ስራሕ መካይዲ መንበረ ሰላማ አቡነ ጴጥሮስ አዛሚትና ምስ ቀሲስ መሰለ ክንዝተየሉና ብፁዕ አቡነ ጴጥሮስ ተነውዶ ተንበኡ ሓቢርኩም ናጽኑ ቀሲስ ቋዕዳሕና ጸንሑ ሰላም ጸናሐ حمقنيهم እግዚአብሔር ይመስገን ቀዳም ስምት ያሚን ይር መቸም ዕለተ ሰንበት ጽብቆ ይደሐለፈ ትድነው ወላ በልዕላ ሰተ ወዕሉ ትለይውሉ ለጾም ድፍንውሉ ትድነው በልዑ ደቅሱ ትለይውሉ ለኻውድ ጥራሑ ሙሉ መዓልቲ አያዕረፈ ለይታ ያሐረሰ ሰንበት ተጠመኒኡ ማዕተ ትግራይ ቆሌውሉ አንለታ ሓደው ካኸልቶም ሓደው ኮይና ሕልፈይ ይውክሕልና አሜን يقول زين نعمل له معنتي قدينا من لس نعلم معنتي رئيس قدينا بصو أبونا بيتروس زريعنا خناوكا نجمرتها حتوي نعم مناني نكهناتي تجري حتوي أبونا بيتروس زقنا سرح مكايدي جزاوي ناي قدوسين ودوس تجري خينهم تسيمو مني أمو أبونا بيتروس زحشة أبونت زحشة ناي محدرة خلت سلازلوهم ديوم تحاريوم ويس مقد سألتها جلنت يوم تحاريوم نيو همزة عينت حتو كم مؤمناني كاب كاناتي يمتزلو تاي مسلم كأسيس بسم الله والد ومنفس قدوس أهدو أملاك بأنا نتناقر عن دوت سمعت ون نسعل بها نالخلاتنا أمين أو نبي يترس مشم سلل لنا لهنا هيتمر سليل لو كيتا مزي تعو أخذ حدا سمعت كاب تعو أبو كهاف تام أبو كل ليل اللي حدا قلنا كني خنا الخي كافتل تولى الخي إخا تولد تدنه يبخا تليلة ناتخيقني أرجت إدحار أفت من ورا سلامة مسرات للا صبو خيارو خيدهم يوم مسرتهم مليسون لتوم كيه خفاءات مهانم أفتا بجت ديوم أفتا بجت دمكلاكا دقت قبرت التي أفتا بجت المكلاكا دقت قبرت التي مستمنا إثيوبيا باباسات كافتنا إثيوبيا بيت كريستيان كافتنا إثيوبيا أرثوذكس بيت كريستيان مساعتهم وخينهم بجتهم يوم دخول تقرأي كرد أنه بجتهم يوم ده حرقن نهيز تقعت رأيهم نهي تقرأي مكرار يوم تي إثيوبيا مكلاكا يخن وين خال حيلي أبلعل تقرأي دا صحو حياة دا صحو مكرار يوم قندحر بين علنا منور كن مسرت إننا كاولولو حدا بيوم مالتي يصبوا كايدا خيدهم منور سلاماون مسرتاتهم بتعم صبوا مستمسرتا جن تجاويو تحسن هذا تراي لا تصب يناره منور مالت هجرنت مالتي بتعمل جرمي بوليتيكا خيدو قبل ما عاول الجزية مسؤول تخانيخ قبل ما عاول الجزية قبل يطبق الجزية مسؤول تخاني
بجزيك محايش يخل بجزي له خيد كبل يخل بيت كريستيان جن منور سلام جن ياو سكع مسألة كريستوس سب سكع دنيته إنه مالتي صبغت مسرته عود حرار خير جن قلة سباوي همزي قلي جوجو عينت جورم قانياتهم كافتم هم الجور حدا نخلوا ميسن حلنا بظرفهم المتصم نخليها نخلي معلتي بس أونا بيتروس أبشر هاجر سكت مدروم أبشر هاجر سكت تايم ما كلك ليه بس حق في الحزب شري اللي ليه تنقلات عتاني اللي قدم حزي نايتي منور سلام أسرح مكايدي أو النور الجزيلة مؤمنان مقالة تأكم بس أونا بيتروس سرح مكايدي أو النور الجزي همزة عينة قدلت النتي أم مقالة ولهم ما يسمعوهم نايهزو كلنا مسؤولو تايدو بزح أنقلات عمم أفتنا علم هاجر سكتون خرابي عوينتومي زمد أزمادي أم مكاب بخلت تسلسل رمز أم مبلع تابيت كريستيان لا بدي حريت لك تملس هم حدا قال ستات تشويل بهالنقرات إنه هذا نايم جمرة بخلت شحي سلستيسي بخلت شيء عسر سلستي ناي دخلنا قالس ناي دخلنا ناي كيرو ناي فانو قالس تشويل النقر لات نقرين أفتح عالم النقر مالتي ناي منور سلام على نور قالسي تزوم باب أساسيهم تشويهم ناي قلهم جوجو قورهم لسألوا وصل عن مسداد الفوتي وصل عن محبحب الفوتي وصل بخلت سلسة دموز قبل عن مقبار لسألوا وصل قن ناتوي دي ناتوي يبقى كبارر عن مقبار وسألوا بيتروس كفتم هم الجور أكلت حدا أمنور بزحات كانت بقيم بزحات كانت تنقلات أو هاجر سكتهم خلاص هاجر سكتهم أبشر هاجر سكت كذاك حزم مالتي نامان بسقا ليتزامدوهم ويم እንደገና بخابيهم ليولدوهم أكلات لفتناتهم منور ورش يابلي كازل أبوكو حد شعمويتي باباس مالتكون يخلاتنا أبوكو كاب غاغارت اسكع قلبت كاب شفير كاب ترى سرحتنيا اسكع سرح مكايدي ناخراب إلو لوسبي زمد أزمادي تأكم خزي بخرابياوينت لتصمدو كهنات عم السداد عبيجي قدر للوم خلتصل السدومز لكبلع سوم دليو أكل سوم دليو سرحتنيا قبل نور سوي بمعر عين سب ليريو كلمة تاريكم زي تمنور سلامة لي ديناتو خيالو لك خد تابيت كريستيان لي ترولي خيالو لك خد لك تخد كابل جور حادث سوي يمل يفصم دحر እንደገና እቲ ደይ ትናአታቶም ደይ ሕጋዊ አካይዳ ሕጋዊ አምስሎም ሊገሩ ነገራት የለ ሕጋዊ አምስሎም ክፍጽሙ ወልኹል ነገራት ክገብሩ ወልኹል ነገር ክባረር ለኽእል ሰብ ካፍቲ መንበረ ሰላማ ጠያቃ ይኾይኑ ልትገነ ዚ ንስራሕ አይንደቅስ ልልበለ አካል ሃም ገበነኛ አምሰልካ ክባረር አምግባር ዓብይ ግደ ጻውቶም ناقل له جاء أتم قبره ما يمسألها خازي لافتنا حزل حتى تخنك مس كاد حنوا لبل نجر تخرين من حاني كالي قسيس نقدرهم كجمر ليت له تم خبر قالوا له نديك تكانيرو فتكيوم لهم يا ماما بس أونا بيدروس تولدي قرب عرفتك أجني تسفؤ كادجنا كلملم كختلوا أي جبان تلوا محمقات خازي الحين لكون أو تايد كريستيان حرقوا الزرعة هم كان دوبل اللون زرعات تايو زمنا حزب صاحنا بيتروس ما كفت قدم يا بيتروس كم هارنوا
زوم ناي حزنا ناي تجراينا ناي بعلنا ولادي بس أو بيتروس كاف تقدماي بيتروس هواريا ليك هواريات كاوكم مهارناو بيتروس ليك هواريات أما رافع عصرت يدش تماتيو سونجيل حق اسل المسكرة سخاود إكزايفيري خا سباس ماني ولني ولوت يقتلوا كريستوس سخاما خالهم إلياس موسى يوحنس إرمياس يقول خاولهم ما نايسات حساسة نصهم كمان تقولني سولهم تلو بس بيتروس بدك كله حق مسكرو سخاود إكزايفيري خا يسوع كريستوس يخاولو بسوا أنت أو بيتروس وديونا بيتروس بسوا يا خا أرجع لي خا بيت كريستيان كان أولو خزي ببسوا أون بيتروس لا فتحت عند حرقاتهم بسوا أون بيتروس هم بيتروس قوني أما نقول لك قدس بيتروس بعلة عربي هم زخلاتنا نفلتو جنا درهتي نقي سلسة جزية كحدن يا خاولو بزاير أملاك يسوع كريستوس كحدو مكحدي سرو بقفو بلبل بهالنقرات يلي بقفو ولب هو رأي إيماني قدس بيتروس بقفو كحدو كحد لا ولا تطمت لا تا بيت كريستيان جندم ما وديو بنسات مالس نبيع خازي بك أون بيتروس بس أون بيتروس إتلا سرحوا ونورو قفعتا تاع حزب الشرع يخنا كهنات شرع على حزب مقالة عن مؤمن مقالة سرح مكايد قبل نور اللي زي بحفشة أما لا تقراي لا جور والنور حماقات اندحر كانوا بعنا خوينهم ما قصلتا نايت النور وجل أو يكايدا إيه جاوي أكايدا سيوم كقصل مالتي هم ولا جبرس نجار كاتريله همنا قدس بيتروس جن تلاقي ورخو النور حقيقات كعدت بيت كريستيان جيجايو لا فصم خو النور صحتات يقولوا مجمريا أبيك جورنهم بصاون بيتروس أفتح جرس الكتب للو كان كتعرقوا دا أسروهم كابدو مزوم دافن أقلوهم تنان استاجوراك وخبز أنس توم كانت سيبورد الوم جل أنس كانت ناتهم كانت قلعن هي زحلا بقي بيجبران حد نزياتهم كتعارقن هو نزياتهم معراق مس كريستوس معراقي مس بيت كريستيان معراقي بيت كريستيان سلستيا قل خا بعلخا بيت كريستيان يخا ناي هزب السبسب بيت كريستيانيو بإمني بعنجت التهانص سغاو دمو نقرب لاله بيت كريستيان سلازم مجمريا مسم ناي كريستوس اكال دخون كهنات مكرهم داولعو مساتهم تعارقهم ناي عرقي ناي سلام تمثاليت كون هو بصاون بيتروس ሁለተኛ እንደገና እታ ቤተ ክርስቲያን የሰርሑት ይልባል በሙሉ እንዳለ ክሰርሑ ይግባል ለምሳሌ خلተ ሰለስተ ደሞዝ ልባል ነገራት ካፍታ ሀገረ ስብከቶም ጀምሮም አመላ ትግራይ በሓደ ደሞዝ ክመሓደር ምግባል አምባ ገነናት ሀገረ ስብከታት ይኹን ገለታት በሙሉ እንዳለ ክስተኻኸሉ ምግባል ብሄረግ በደምን ወዓል ሕደር لا أبيات كريستيانات لا هاجر سكتات لا وردا بيت كنت لا أطبيع بيت كريستيانات بدي منو مع الحدر لا أتن كوردا أن مقبل تعات أولتين بخيات بثناء قدم حزل جوروب بس بيترس بتقدم حزل جوروب بخيات حلقة بالوي داقماوي كون دحر خوينهم بس أو بيترس من تهزوهم كقدسوا لقلهم تيخوني لهزب من بعد لبيت سومي لذلك خبابي يلولوا من تيخونيسي اللي تقراي بمرئتا بمعر عين مرأي خذ المثالي نعلم ساعتين نسحول له ودرت شيء ما مسول له وحمل له وانكم نعلم ساعتين دا صقع له وزاون بيتروس كل له واحد جمرة قدرة حمام سومن كاين لا قلنا سومن تيمل ايكو خذ بك انا علم سودا صقع له واي اي امني بزاون بيتروس ناقا سومن يوم لشي يوم له اكلات جن بسرعه اون بيتروس بزاون بيتروس ناي خالق سب حقي ناي خالق خبابي اي امن وحطوا متحدر مرز دا بالعميد مثلا كويل بال درو جمرو ما تحمام مالتي ጫፍ ትግራይ ለላ ቤተ ክርስቲያን ማዕረ ዓይን ክሪዋ ፍትሕክሁ በህግ ትምራሕ ቤተ ክርስቲያን ክገብሩ በአምባገነናት ትምራሕ ቤተ ክርስቲያን ትውገድ
تأمبا جننت كترب ندحسا قبرو بقى بيت كريستيان خير خان بقى أبوتات خا بخبر تقبل أبوتات رأيكو خزا هم يقولوا الله سب هم يقولوا التي لا يرهد جان أوت سب بيتروس كشتو يوم دالي من نار لو لسب هي يسنى نار لو لإجزائي لو لقدس بيتروس حقت مسكر دحار بنسها بنوعات بتملسة قدس بيتروس نزل صمت لهم لهم تم أبيت أيهود تم إسرائيل يعني تم كهنات أوريت بتم لسقلوا مس أخم كنا نبر لا أخم كنا دالو مس عالم كنا خان يجبئنا هي كابد السيد إجزاير كنا دالو مس إجزاير كنا خان يجبئنا هم لو لقدس بيتروس تقدم يا هاري بصعون بيتروس ناتنا بون دي إجزايري دي بيت كريستياني كنورناو كابز وصع من ما تفكر خاني قال طفن فتح رتعك الرجاء هو أظن شيء أران هلو الأكلات نيم أفتح الشايمة لمثالي صراحة مكاية راح لنا ولا شمت خلنا خاصة معي كتعدام سؤال قبازي أوزاننا حنت نجر دقتي تنجرنا أوزان الصحة أفتح الشايمة له توم أنا أنت أكلت توم ناتهم أنصار لخون ينوري توم سلست باباسات توم ناتهم أنصار نور ينوري إن بصوا أو نسلام على حزوه كلهم ينور أنت ماتيوس حدث ترتاري هو التاني عندنا لا سرح مكايد وليد شيء من تستنحق المحزي خازقن سبسابلت المرزقات يعتنا أفتح دبدابي أفتح بصوا أو نمر هايوا بصوا أو نبيتروسي اللي الشجاجر لا دبدابي نايم نمر سلامة سرح مكايدي سبسابي تلا خازق بعلم هم باتريار خون لهم على تيري دي دمس حزب ليلة أم بجننت جنا كافتا خلابي يوصتي مالتي كافتا چنقلاتاتهم سايوصي أنا دوم نتي منفس تمنفس እግዚአብሔር يخون ستناي خالق منفس تأدلو تي سبك رحب كتأمي كشجر مقبار بين أننت مقبار بزعون بيتروس بقدم هاي شرها قرسكت قلت قلت بويسكي كوي لحالفة بويسكي بقى سيمن ما يدس التيس الناس بعد دكنا بقول مال فلفل لاول قلت قبلهم كم حلفهم أو شر اللو نايم عراف تقرأي سدتني تاتلو أمري هو بويسكي سرحتني من قص شر الطرف اللي عبيت الطرف أنا قرأت اللي هم يوم دولي سواك خبرت دسقاخ خبرت يوم دولي أنتو بمدرسة صدق أكون كنقر لك ما يدلي إلى ده وانجيل كندس وانجيل بمدري خابر خان دحود دخا خبرت خان مدر ندحت جلس ندحقين سماي خبري ولا خي وداسي كنت فتيتهم بفلا أو نبيتروس خرين دحب خلهم رؤية دحرقاية ما يفتهم يأس كلهم رأي ما نويم يأس بحيتاويان كبال بقى هم صحفت فريساويان هم فريساويان بقى يأس كبال أم قدسنا ليلو ثا جن قدسان كبال أو لقس ليلو جن لقاسات كبال أم مسوات ليلو جن مسوات كبال أسرح جن ليلو ثا جن سرحتني ثات كبال خذ ونتنيا معاتبة الجور وقت محزي نبعهم دبيت كريستيان تجري لما نمر سلامة لقدميت ندحر وسلما قم بحلنا أقرم كنا مسكنهم يعني مالتي أسقدم ما مسكن لها ميتاي متشولهم ما محر أقدم حسب مسكن خا دحر لله زي خاطر خايت خك اللي خاني حزبون درجة مرهم يعني لنا بزما قد زي دبوم الأود من نمر سلامة أقوى تكمتي كري إنه هو ولا دري خزانة سبساويل تبل نجر مصبح هذا كلهم طباسات بونا كري وائل جباء تحسب ساويل تبل سرح مكايدي أتبل تسنحت خز تاخونا تحسب ساويل بالأتياتا تمالتي بسر سبساويل مرزي أزيا تأي سبساويل مالت سبساويل مالت ما بقى نايتهم طباسات بقى يبل سبساويل نشي ما يشمي كوي نورم صلاتهم كلهم بملأت جوايا قد محزلات صالهم كو سبساويل حد طباس نجبر مأمناني كانت يستوعلوا ما دخون زيا يستوعلوا واي هم باتراريك مالت كوي أنا ويا أنا هم باتراريك مالت كوي إنديان من خاي أنا حنت أجلي سوداء بالخاي تيش مكاي اتهالتوها تعمل سرح مكاي ابنتهم قبلتيها تحسب سابل تبلجن بقى أنا بكل خلاص ساعتي رأي واي قونيهم بونا كريوا إنه كلهم بس عندي كان أبسط كريوا الجباء
كاد حرقويات مالتي كاو قاتري ليتي زاهوهم لله كريستوس كفتنهم يخزي كفتني لا أكمل سستي همتال ولوا بتو أون بيتروس منبر سلامة كاب خبيد مجمع كفتر كاب زخل كونتات وزيو ناب نمرد أبزحنيه نسرح حتى الشقق يوم تحريهم هم تخزل ولوا كريستوس كتقاموا لهم نيو سلال لهم نايمان الشاقر أمنا الشاقر حساب الشاقر رأي ككناوني مسلوبه ويتايت مخرو ما بقى ويس هم تعنت ولوا كسات قمتي بيخون يخون بتنبر بهلي ما أسألت أبو جلنا خوينو مأمني كهاني تقراوي نحزنة كسات قمتي يوم قوايك صوع لا قواي قمتي سلاب خاني بتنا يقدم حزن دحر خاطن دحوينهم كريستوس سلسا جزي عدل هو من بزاونا بيتروس سالسا جزي هم بيتروس مس إثيوبيا عن باباسات خوينهم بدلونا جن منور سلامة مسرته له عدل هو منور سلامة مسرته جن بتل اللي سلالي خدو كذا أسترعان لكي يسمع بيت كريستيان بتل اللي درجة لكي تجبر خل نجرة عنك فات لخون مصام إذا أنا بقدم أي بحد دوموزي يبلع لتبل جنا قد مسرح مكايل مخانم أبشر أتأتي ما نورا زي على خلقت له جبأتات رؤي جزاهر عدل هو من الحس ساي جزيه مالتي سعد زي أكتكم لأنه هم أبونا هوري بيتروس بك هم قدس بيتروس ليه يخون لنجرات يلي لعل قدس بيتروس حتى لسرحة يلي كاو كلهم بملهم بنساس اللي تملسي نجاكو حتى باترارك المخان بس أونا بيتروس لعقتهم نجر يلي بتابية كريستيان اللي تدلي يا أخي يا رون دحر خيرهم سكة ونجل كسفحفح عند حجورهم ناي جنزم ما أخل خوينا لله بيت كريستيان ناي شقط ما أخل خوينا لله بيت كريستيان اندحر ناي مسجانا ما أخل نحجورهم إتي البكي اللي كهن لا بصراحة نحمل لصم إتا دز كهن زتأتو تلخو ما أذي أقاري ليش برينا ورتو اللهتي ناي تبل تبارر كهن سويت لا نوع تقمت الله نبعثها نحر حسم الله هزبن دحر عدام صم مرحت ناسي دي هزبي الدام صيات تقالي أنا ندعي أي مسلني أي كخوني أخلي قالوا لي يسي أفتون برن عند الله وبالحال كهذا شيء قال لك حشي خشيم تابلين عشيم تولتي أم بعدين من خينك نهيز دمسي ده الدام خينك سرح بزحوا يبهال أخي ما يوم يبهال حد ينقل أول خير خيام مسرائيل أول خير خيام أو خلا تقرأي تقول لهم مسرائيلات بملهم منفساوي ولا سقاوي ولا خيرها بهندي هنقوتا بهندي العل تحتي إنه زوجياتات وقع هيا أكتيقي خازل بزعونا بيتروس أونتنيا كجورو والقبع فتحيها عدل هو ميكروسوس يتقوم لهذا شقيقر كتخوان القبع على سراح مكايدي كابزا وسكعت قمتي مش شقاقري يأكتب بهالدنوا عبزا كابزا وسكعت قمتي لنهات السلطان قال لي خونتي لبيت كريستيان تقرأي إن حسر حملة اسمه دينك لخون سراح تكسر حيو اللي بخياتك حسوا تعرقك خدني تتأميك وقرص إلى زمك ستي ونتنيا بيتروس خون سنطرح أنا تقرأي للخون ولا تسي سمخهم هندخم رخان تقرأ رخاتهم جن بديلك عدوه أبوات رغمهم سمعتهم نخلهم مرة سمهم الكعب نخلهم جن بقى أو بس أو بيتروس كاتكروا ونتنيا قدس بيتروس خون بس أو بيتروس أتقرص ما أصح لهم دو على مهم سمعوا ونتنيا قدس بيتروس خون بس أو بيتروس باترياريك ويم دغنا سبسابينا حواريات أو لخون قدس بيتروس علم بمول بمئة إسرائيل بيتسب شاف سكع شاف أو صحوة إيوانجيل سبكت تمرتي السخون كذا وسكع تمت للاتكم جزي شاف سكع شاف تقرأي مؤمنان بكريستوس دس كلهم كريستوس من بكريستيان تجارو دس كله قول جاءت أنا تانا قدميتي حمامكم دحرام صخم ما تانا من جوجالي تاد كهنات متقعي طلعني سمعي اللي بالنجارات الدحرا قصلهم ما جن ياو شيء مكم نور جزاهر تامن نور قال لا يبعل أمن حضروا أو خلاتنا مالتي هذا كلهم دليل بحتون هزبن مؤمنان كهناتي
ሓደ ድምፂ ኮይኑ ድፍኢት ብምግባሩ ቁሩ ለውጢ ተገኒኡ እዩ ብመንፈስ ቅዱስ ተዓዊቱ እዩ ተባሂሉ እዩ ስለዚ እዚ ድፍኢት ዝለ ሃምታልወልዋ ክቕፅል እዩ ደወ ይብሊ ማለት እየ ግን ብፁዕ አቡነ ጴጥሮስ ነዚ አግኒዮሞ ለለው ዕድል ጊዜያዊ ስራሕ መካየድነት ማለት እየ ተበሊጾም ጉጅለ ከይፈጥሩ ክልተ ሰለስተ አርባዕተ ጊዜ ህዝቢ ከየንውዑ ታይት መኽሮም ካብኡ ለለ ልትምእመኒ ካህናቲ ብተሓድሽ ወለዶይ ታይትልዎ ቀሲስ መሰለ ከዛ ኣብ ትግራይ ገጥምና ለሎ ጉዳይ ሲ ይብርዒ ነገራትማ ይብርዒ ተስፋ ዳግነ ይመስልዎ ሰብ ኣብ ኩሉ ኣብዚ ድሕሪ ሃፀይ ዮሃንስ ዝገጠመና መከራ ኣብ ትግራይ ዓወት ይግነይማ ኣብ መወዳእታ ይብርዒ ቃላት ኣትኹን ይብርዒ ማለት ታምስልኪ ፍረታ ያፍረ ይቃሪ ለምሳ ኣብርዒያ ይልበሃል ጥንስቲን ድሕር ላሕሚ ገለ በግዕ ዝኾነ ይጭንገፍ ማለት እዩ ገና 9 ወርሓት የመልእቲ ትጭንግፎ በቃ ኣይ ሓርድኻየ ስጋ ክኾን ኣይ ባፅሑ ጥቕሚ ክበካ ይኾን ና ትግራይ ነገር ነው ኣብ ጫፍ ይበፅሕ ብዙሕ ላዕሊ ታሕትኻ ብዙሕ ዋጋ ከፍሉ ኣብ ጫፍ ይበፅሕ ኣብ ጫፍ ምስ በፅሐ ለድሕርቲ ምነስ ገና እዩ ይብርዒ ማለት እዩ ገና እዩ ትለውጥት ከዚ በርታት ተኸፍቶም ኢልና ቀደመይ ምስጋና እውን ድወለትና ብጣዕሚ ኢና ነመስግነኩም ብምትዕራቃትኩም ብምፍቃርኩም ምችም ወላድኻ ትዕርቕ ተሎ ደስ ኢሉ ለካ ሰብኣይ ሰይቲ ወይም ብሓደ ዝነበሩ ኣካላት ተፃልኡ ዘለዎ ወለድኻ እስኻለ ይበፅሐካ እቲ መከራ ማለት እዩ እና ከዛና ትግራይ ጉዳይ ናይ ቤተክርስትያን ነገራት ከዚ ፅቡቅ ውፅኢት በሪ ምፃ ኣላበልና እንድሕሪ ከዚ ልከይታ በርዒ ኩላትና ክንልዓሊ ይግበአና ታ ዓይነት ጌጋ እነዋ ታ ዓይነት ክያዶ እነዋ ከባብያዊነት እነዋ ዶ ወገንተኝነት እነዋ ዶ ደሞዝ ጭቁን ናብኻ ኣብ ኣውሮፓ ለየለ ደሞዝ ኮያኹም ገብርኩም ወለትና ኣብ ኤስያ የለ ኣብ ኣሜሪካ እኳ ደየለ ህንዱ ዝበልዕ ድውል ለውልና እኮ የለ እኮ ህንዲ ዝልበልዕ ህንዲ ስኻቶም ትበልዑ ኣለኹም ወይ የለ ደቅኹም ጾሞም እዮም ነው መንፈሳውያን ደቅኹም ኣብቲ ሓንቲ ደሞዝ ለየሉ ኣለኹ ኣነ ትማጣጣን ክትኾነዋ ልዕሊ መምህር ድጓ ልዕሊ መምህር ቅኔ ልዕሊ መምህር ኣቋቋም ልዕሊ መምህር መጻሕፍቲ ካብ ዝላዕሊ ልበልዕ ኣቦስ እንታይ ኣቦ ክበሃል ተኾነይ ትብልዑ ወረዳታት የሃገረ ስብከቲ ተገርገረ ካብ ሓደ መምህር ኣብነት መምህር ካብ ንኣቱ ላዕሊ ዋላ ንእሽቶ ይወሰኽ ካብ ላዕሊ ትጋነነ ደሞዝ ክህሊ የብሉ እዚ ልክኾን እንደገና ብፍላይ ሰነፍ ትምህርቲ ቤት ካህናት መምህራን ኩልኩም ጠንክሩን ክትቕፅሉ ኣነ ይኹን ብተመሳሳሊ ጠንክርና ክንቕፅል ካብ ሰማይ መንፈስ ቅዱስ እንህና ሓጋዚ ኣብ ጎድና እነሱ ኩሉ ግዜ ብፁዕ አቡነ ጴጥሮስ እውን ዕድል ተዋሂብኩም ለቲ ምስቶም ላብ ግንባር ክመርሑ ዝኽእሉ ጳጳሳት ኣብ ጎድንኩም ገብርዎ ዘድህርየ ይረስእ ይበለ ጳውሎስ ወዘቅድሚየ ይመልእ እቲ ናይ ትማል ነበረ ሕማቕ ክርስቶስ ረስዕዎ እዩ እስኹም እውን ረስዕዎ ዝበደለኩም ኣካል ተሃለየ ዋላ ካህን ይኹን ካልእ ረስዕዎ እሱ ረስዕዎ ሕደግዎ ወዘቅድሚየ ይመልእ እቲ ናይ ነጋ ናይ ፅባሕ ክስርሓ ዝኽእል ቤተ ክርስቲያን ስርሑላ ኩላትና ብተመሳሳሊ እይኩን ቀትልክም ምስለ ዘስጋ ወደም ይበለ ጳውሎስ ኣይ ማዕረኻ ብርሃን ዓለም ቅዱስ ጳውሎስ ስጋይ ደሚ ንስኹም እርስ በርስኹም ይኹን ወይ ንሕና ንስኻትኩም ክንቃተል ክንወቃቀስ ኣይግባይ ኣላ ይኩን ቀትልክም ምስለ ኣጋንንት እኩያን እለ ይፀይኡ ዓለም በስራዮም ብጥበቦም ብሕመቆም ብሕስዶም ብተንኮሎም ምስ መናፍስት ርኩሳን ናይዚ ዓለም ዝሰባት ካፃልኡ ዝኽእሉ ምስኣቶም ይፀልኡና እምበይ ስጋይ ደሚ ካብ ስጋ ካብ ደም ልትወለደ እርስ በርሱ ክፃላእ ኣምደ ይግባእ ቅዱስ ጳውሎስ መኽርና እዩ ብሓባር ንቅድሚት ክንግስግስ ምእንታን ዝዓድል ትጠቐሙላ ዳግመ እብለክም ደግመ ይብለኩም ለኹ ብፁዕ አቡነ ጴጥሮስ ዝዓድል ትጠቐሙላ ብፁዕ አቡነ መርሃ ክርስቶስ ዕድል ህቦም ነበሩ ኣብ ጥቕሚ ከይዶም ናይ ምእመናን ጥያቄ ብብዙሓት ጠያቂ ትውልዲ ትፈጥሩ እዩ ኣድበስብስካ ልኸደልያ ጥዋ خسخ يا حرق دي طيق لخن هم اكو طياقه ولدي تفطري سبخت اوافركم تغوروا وللكم ناتخاتكم
سرح دأخاتهم دتقاومة هم كحدي هم دي منفس قدس دتقاومة هم دي بيت كريستيان دتقاومة جوركم تريوا نقرات باين منصر باين ملكعي ستك أحد جوز نقرازي أحد جوا لي إزازهم أكلات نتعليهم دقنا أو قدنكم دنا اللي بسوا أو نبيتروس لي إزاز هاجرس كتعليو أو قدنهم خوينا بركو بحسب إلهو ببتري خاني بركو بحسب يزاز مرات 10 رومية إلى ولا قلت شومة بقنعنا المرحة كان دحر خوين أخبره تعزز إلى ولا بيت كريستيان بدي أزاز كترف أي قباي أزازي تقمت له دوء تأزاز قنعنا نحمر حكا بوء تأزاز يا أخي نحلي قناعة له قناعة جلاي له سكاد قنع تقمقمه بصور لما كريستيان محرشة أبو إزيوم بحساب كوك اعتلو يوم دتنكرو خاز محرشة مسمار مرو عاي قبرخي بمدوش حنكو تحدق يوم لحارس يولي محرشة قانو دقتاري محرشة بحاول تتقبصه مجمرين بحاول أبس خاتابك بمدوش توقع تزاري خاقلت وينها يبلح لا أما يتوصله يتبع تحق لا فنك لا يولي أبو يخون كريستيان لتهالك هاب أسكع تحت لله أصعوي هوت بمولو كريستيان لتهالك مسوعنا نايخلاتنا كابوتات جمر خاص قعت عتيل له كريستيان نبهال تنوقع تلنا بحساب نتنكر مالك أبزي أبوتاتنا همزيوم لا تهالك بوداسي كنتوت كي تتلفو كارحو كافتا وداسي كنت همزن قلق هاجر سكتاتنا እግዚአብሔር ለይለ ብላ ምስል መልክዑ هم እግዚአብሔር ገውሮም በቃል ሰማይ ዳውጽሕዎም ሰዓትን ነው ሰብላ ሰበخلوሉ ካውዳሴ ከንቱ ረሓው ከአምባገነንነቱን ረሓው ብፁዕ አቦና በደቂቅ العالم ስለ ማርያም ከአምባገነንነት ካውዳሴ ከንቱ ርሑቅኩም ካብ ቂም በቀል ካብ ሰለስቲያን ርሑቅኩም ቤተ ክርስቲያን ትግራይ እፎ ያብልዋ አትይዙ ምእመናን ወይ አይትደቅሱ ጠየቅት እንኳን ትመንብር አይል ወቅት አንተ ትጠያቅ እሺ ብልማ አብ ቤተ ክርስቲያን ትግራይ ዓብይ ሽግር ኮይን ለለት መንበረ ሰላማ خلاص ተጋሩ ውጭ ብሎም ክዲዮ ሸውዓተ መዓልቲ ዋጭ ብሎም እሺ ላኾን ይድሉ ማናተም ሸውዓተ መዓልቲ ዋጭ እንደሆነ ነገር ካው ዝሕል ትብልማ ትቸቸላ ለካ ይቅመጥ ዋጭ ትብልማ እንደገና እሱ ካፍታ ሽመታ ይወርድ ትቸቸላ ለካ ይቅመጥ ከዚ ግን ዋጭና ስለልቀጸለ ካብ መንበር ወርደ መንፈስ ቅዱስ ስለዱና ብፁዓውን ጴጥሮስ መጾም ንሕና ጥያቄና ቃጻሊው ውዕሎኹም ምሕዳርኹም ኣበይ ኸይድኹም ምስ መንሰቲኹም ምስ መንረግጽኹም ክትትልና ኣይንሓድግ ኣቦና ያኹም ኣቦ ኮይንኩም ክትቕጽሉ ስለንደልየኩም ጥያቄና ግን ኣይናቋርጽ ሕተና ግን ኣይናቋርጽ ጽሪቲ ቅድስቲ ቤተ ክርስቲያን ላቅድሚት ክንቕጽል ስለ ኣለበለዚያ ግን ክንጠፍያና بايمان تسفانا ياكو مصحف موسى انكو خلي ممارس اللي يلنا حنت هاجر حنت بيت كريستيان حد እግዚአብሔርና اذا بيت كريستيان زي اي كريستوسي بتعني التزامه ديو وبدميدي مسرته بدمي المسرته فتوى مرعته يا خبرته يا ቅዱስ ያዛ ቤተ ክርስቲያን ዚያ ለአክመሩ ሁሉ ቦታት ለአዘጋጅላ ተምሉ መርሑ ዋለለው ግን ላገደል ጎድኒ አይስደልዋ ክርስቶስ بالفتيو مرعوي قبل فتيو ملكع كمرحوا الجبا نحن هون بتقنع من قد لك مرحوا لا تحت كنوليانا منفس قدسون كردنا اوزي قد محول اخر خاطكم من نوركم ابوتات منفس قدساوي ايونه منفس قدساوي تناب قدمه عرقيا منفس قدس تناب قدمه شغغريا ግን ከይትሑንኩል نحن لم طيقيانا كيتبرعي كيتشنقف نسخن نقنعنا نسرح دقمة سائل هذه المثل كبرتي هذا اللي قسيس نوح عدمة مستعنا نمنا يلهم فتوات مؤمنان كهنات ሁላችሁም ደቂ ቤተ ክርስቲያን መንፈሳዊ ማዕዳን ተግሳጽን መንፈሳውያን አቦታትኩም መንፈሳዊ ድምጽኩም እትሰምዑሉን እተስምዑሉን ሚዲያኩም TTM እዩ ሳብስክራይብ ሼር ኮፒ ናገርኩም ቤተሰብ ሆኖ خلق معلتي خالق عاوي رئيس قداي حزنا لهم كما تسئنا
ሰላም ቅንያት